مع الكابتن ابو الزهراء، الله يعطيه الصحة والعافية. كرمه في ميدالية الاستحقاق للمنجز والبطل. طبعا هذه الميداليه مكتوب عليها منجز وبطل، برنامج منجز وبطل. ايضا عندنا الليلة طبعا اخوي وحبيبي، اقدر اقول ولدي يعني، ابو راكان. حبيبي. بعد المسافة هاي طويلة وهو طازج الحين ان شاء الله بالكرمه الميداليه، الله يعطيه الصحة والعافية. حبيبي ابو الزهراء، الله يعطيك الصحة والعافية ولا عليك امر. ايضا تفضل حبيبنا. حبيبي. حبيبي، هذا درع فريق عوامي أتشرف. بايكرز الرسمي. اتشرف. هذا عاملنا، هذا عاملنا. ايضا. زهرة زعلان. متعب، شكله متعب. لا لا، ماكو تعب. حبيبي، انت الداخل واحنا برا. لا، اريدك اضحك. ان شاء الله. عرفناك راعي ابتسامه. امر البيت ان شاء الله. حبيبي حبيبي. الله. دار داركم وحنا اهلكم الله. وربعكم اي وقت. والله ما تقصر والنعم. حبيبي حبيبي. ايضا الكرمة بدرع شكر وتقدير مع وجود صوره الكابتن والرحال ابو الزهراء. ما شاء الله. حبيبي، الليلة ما بطلع لك كاس معبي. استاهل استاهل. الله يعطيك ونعم الصحة منك. والعافية ان شاء ما الله. ادري ليش انجازك والله. لا لا. ان شاء الله ان شاء الله ارد لك مجيئك هنا يكفيني، هذا التاج على راسي الله ويكفيني يحفظك. حضوركم الله معنا. يسلم راسك. هذا اكبر هديه الله يسلمك. واكبر تكريم لي. الله يوفقك. الله يسلمكم يا رب العالمين. ايضا ببنت فريق عواميه بايكرز الرسمي، بنت فريق عواميه بايكرز الرسمي. تفضل حبيبي، ويكون على صدرك على طول، ابغى اشوفه على صدرك على إن طول شاء الله. حبيبي. ان شاء الله ان شاء الله. اينما حليت، اينما رحت ان شاء الله رحت ان اشوفه شاء على الله ان صدرك. شاء الله ان شاء الله. حبيبي. إن شاء الله. حبيبي حبيبي. ايضا بن ورشه الدراجين، طبعا تم الافتتاح قبل تقريبا شهرين او 3 شهور اذا ما غلطان، لشباب العوام. هذه ورشه الدراجين للشباب العواميه. موفقين وعملنا إن شاء فيها الله. افتتاح جدا جدا قوي والحمد لله رب العالمين، وهذا بن الورشة. موفقين ان شاء الله الله. يعطيك الصحة والعافية. الله يحفظك. الله يسلمك. وايضا نكرم فريق اسود العراق بشهادة تقريرية من فريق العواميه بايكرز، وباقي بعد. يستاهل.